يقول يا بنت أبوك أبوك راعي تجارة، يا بنت أبوك أبوك راعي تجارة، يملك مواتر فاهرة ويملك قصور، في السيب عالشهرين يبني عمارة، وفي الخوض باني فندق في 5 شهور. الله، وأنا حياتي كل أبوها خسارة، كل ما يطيح الحظ لي طاح مكسور. حليلة. وأنا حياتي كل أبوها خسارة، كل ما يطيح الحظ لي طاح مكسور مكسور. والوقت حاربني وشدد حصارة، لا أبوك لا أبو وقت باير ومعثور. وانت يا أميرة فوق عرش الإمارة، واللي تبيه يجيك والبال مسرور. يا ما تركبي ددسة وبيك بغمارة، مو ترك رنج أحمر منقى ومخبور. يا سلام عليك. ما تركبي ددسة وبيك بغمارة، مو ترك رنج أحمر منقى ومخبور. كل الدلع والزين فيك اختصارة، واللي يتعذر عن ملاقاك معذور. خليني أكتب شعر وأشرب سيجارة، وخلي أبوك يزوجك شخص مشهور. يا سلام. مهرك يبيله بنك ولا وزارة، وأنا حسابي ما به ريال مذخور. حليل. أكرم وسد الضيف وأحشم وقارة، والوضع زين شوي والحال مستور. وأبوك سيري ما يناسب مسارة، إلا إذا دار الزمن يمكن يدور. يمكن. والحين عذريني بولع سيجارة، لأني من اللي صار ضايق ومقهور. يعطيك العافية. راضي بنصيبك؟ الحمد لله. ما تدري يمكن الزمان يدور. يمكن يدور.